زاهيه. جمعي داك السواك وداك الكحل. يا شوفي فيا مزيان، هادي راه اخر شوفه غتشوفيني فيها بالجلابه ديال الخنشه. مالك؟ واش غتولي مقدم ولا ناوي تمشي تبيع الهندية في كازا؟ انا وليت كنهضر على ليون، على مارسيليا، على برشلونه. هي. انا يا لاله الزاهيه قررت نخوي البلاد، ما بقات مرقه هنا. لقيت واحد الحراك قال لي غيدوزني في غواصه مصاوبه من البوطات ديال الغاز. غواصه؟ انت راه فلوكه ديال الخشب وكتجيك السخفه فيها. بغيتي تدخل الغواصة راه غير شدك ال romanisme تما وتولي كتغوت بحال شي مشمشنوق. هذيك سميتها تضحية من اجل الوطن. انا تما غنمشي نخدم مستشار تقني في جاني الفراوله. قال لي السيد تما الفراوله قد الدلاح والفلوس كتشطبها بالقرفاطه. غنولي نصيفط لك الاورو في الخناشي تولي تعلفي به البهايم. شوف يا كبور، انت راه الدبانه الا دارت بك هنا كتصلب الدرك، بقى لك غير الحرية. واش كيسحاب لك اوروبا هي سوق السبت؟ تما كاين النظام والقانون واللغة. انت راه الدارجة ومازال كتغلط فيها، بغيتي تهضر لهم بالشينويه. اللغة ماشي مشكل، انا عندي لغة الجسد. غنمشي لفرنسا غنقول لهم bonjour mademoiselle، je suis كبور، بغيت الفروماج، صافي ها الورق في الجيب. ايوا فاش تشدك البحرية ويحطوك في التحقيق ويقولوا لك من اين لك هذا؟ واش غتقول لهم انا كبور صاحب الشعيبيه سابقا؟ راه غيصيفطوك في ال colis. انا طالع للسطح دابا غنتمرن على السباحة الناشفه، واذا سمعتي لوطوبيك جاو يسولوا عليا قولي لهم كبور راه مشى يمثل المغرب في مهرجان الحري والسينمائي. شفتكم دخلتوا ضحكتوا وخرجتوا بحال اللي داخلين لدار باكم. كبور راه كيعيا باش يفكر لكم في الجديد، وانتم ما قادينش توركوا على زر abonner. ديروا لينا like و partager باش كبور يوصل لمارسيليا ويصيفط لكم الكرواسه بالبريد.